بخير وعلى خير. اش اخباركم؟ اموركم هانيه. اليوم فيديو جديد في هذه الليلة المباركة. بسم الله الرحمن الرحيم. انا انزلناه في ليلة القدر وما ادراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من الف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها باذن ربهم من كل امر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. اليوم هذه الليلة المباركة اللي احسن ليلة من الليالي اللي نعمها علينا الله سبحانه وتعالى. واليوم ان شاء الله غادي كيف ما شفتوني قبيلة كنت كنوجد في الطبيله ديالي، غادي يجيو عندي ان شاء الله عائلتي، والدي وخواتاتي يفطروا عندي. هنا اول يوم في هذا رمضان وهاد الليلة المباركة ان شاء الله، حيت راكم عارفين بديت بعض الاصلاحات في داري، داكشي علاش ما عمرني صورت لكم الطبلة ديال الفطور، وما عمرني صورت بزاف ديال الحوايج ما درتهمش في هذا رمضان. ايوا اش غادي ديروا؟ دروني يلاه ساليت من هادشي ديال الاصلاحات، بعض الاصلاحات. ايوا المهم دابا فرشت بيت الكلاس ديالي وحطيت الطبيله ديالي، يلاه بديت كنحط فيها. ايوا انا فرحانة اليوم، نتمنى ان شاء الله هاد الليلة المباركة تدخل عليكم بالصحة والهنا وطولة العمر، والله يجعلوا هاد رمضان ان شاء الله مقبولا ودعاء مستجابا ان شاء الله، والله يرحم موتانا وموتى المسلمين ويبارك لنا في عمر والدينا ويستجب دعاءنا يا ارحم الراحمين. ايوا اليوم يلا انا غادي نبدا دابا في التحضير ان شاء الله ديال الفطور، وغادي نشارك معكم بطبيعة الحال شنو غادي نوجد. المهم اللي قديت عليه اليوم هادشي اللي غادي نقول لكم. يلا على بركة الله نمشي ان شاء الله دابا للكوزينه باش نوجد في الفطور. يلا تابعوني. ايوا دابا صافي درت طابليتي انا ليا دابا الخدمة ان شاء الله. Alors هنايا غادي يبان لكم يلا بديت. ها نتوما هنايا البنات غادي ندير فطائر ب la pâte feuilletée، خديت هادي، المهم راكم عارفينها هادي، غادي ندير بها فطائر ديال الكفتة. عندي هنايا بصله مشلضه، ربيع قزبر ومعدنوس والكفته، وهنايا المهم la sauce tomate. المهم الكفتة غادي ندير ليها تشرمول، غادي ندير ليها التوابل ديالها عفوا، والزيت، وغادي فطائر ب la sauce tomate حتى هي. المهم غادي نشوفوا الطريقة. ايوا البسيطلات ديالي ها هما، غادي نقرب لكم باش تشوفوا البسيطلات. درتهم البسيطلات درتهم البارح بالليل باش نتهنا، راكم عارفين انا غادي يجيو عندكم خضاركم. المهم حيت كتبغي توجد شحال من حاجة خاص تكون عندك الوقت. هادو درتهم بالليل وتهنيت منهم، درتهم في congélateur، ودابا يلا خرجتهم باش ندهنهم بشوية ديال الزبدة وندخلهم للفران. هادو يا البنات ما شاركتهمش معكم، ان شاء الله مرة اخرى غادي نوريكم الطريقة ديال البساط الساهلين ديال الدجاج كيفاش درت ليهم، كتجمعي كلشي. المهم مرة اخرى غادي نوري لكم الطريقة. فيهم الدجاج، المهم اللوز، البصله، المهم حتى ان شاء الله نوريكم الطريقة ديالهم. ايوا المهم هنايا غادي نشوفوا الفريز، غادي ندير العصير ديال الفريز مع الليمون. هانتوما المهم الليمون حاطه والتفاح المهم والكيوي، غادي ندير به التحلية، غادي نشاركها معكم واحد التحلية كتجي روعه في المذاق ما نكذبش عليكم. يلا على بركة الله نتوما المهم بقاو تشوفوا فيا حتى نسالي. هادو غادي نحيدهم عليا هنايا ونضبطهم حتى ندخلهم في الفران ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. دابا غادي ندير شوية ديال التحميره، شوية ديال البزار، المهم التوابل كاملة اللي كنديرو للكفته، خرقوم البلدي، سكنجبير، شوية ديال الكمون، الحريره ديالي طيبتها دهنيت، غادي نزيد الملحة، الزيت، خلطت ما بين شوية ديال الرومية شوية ديال البلدية. صافي دابا غادي نديرها باش تشحر ليا بما ان شاء الله. الورقة ديالي هي الورقة، غادي نسرحها فوق هنايا فوق المهم سطح العمل، وغادي نسرحها بشوية ديال الدقيق، وغادي نقطعها ندير فيها الشكيلات. هاد الفطائر البنات اللي غادي ندير، غندير الشكيلات ديال البليغات، صراحة كيجيو زوينين، وخصوصا بهاد la pâte feuilletée كيجيو مقرمشين. يلا على بركة الله باش ما نطولش في الفيديو. المهم انا غادي نبدا في الخدمة ديالي. يلا بسم الله. غادي نزيد عليها شوية ديال ال crème cuisinée. صافي دابا غادي نخليها حتى تشحر. المهم العصير ديالي دابا غادي نطحنو باش نتهنى منو، ندخلو congélateur. صافي سرحت la pâte ديالي، غندير ليها كامل هاد la sauce سكر. كامل، ومن بعد غادي ندير عليها الحشوه ديال الكفتة. نتوما بعد غادي ندير كامل الكفتة. صافي درت كامل الكفتة ديالي. دابا هنايا غادي نحك الفرماج كامل. هنايا بسم الله غادي نقطع العجينة بحال ما هكا. صافي. هانتوما الفطائر ديالي هما هادو. دابا غادي ندهنهم بشوية ديال البيض اللي خلطت معاه شوية ديال التحميره وشوية ديال الحليب. هانتوما منهم كاملين. الفران درتو كيسخن. المهم بعد ما ندهنهم كاملين غادي نزينهم بشوية، المهم سواء الزنجلان اللي عندكم نتوما بغيتو تزينوه بهم، الزنجلان ولا الحبوب الخشخاش ولا الزرارع اللي كتبغيو نتوما في التزيين. صافي نكملهم كاملين ونزينهم بالحبوب اللي عندي هنايا متوفرين، وندخلهم ان شاء الله الفران. ومن بعد ان شاء الله غادي نتلاقى معكم باش تشوفوا الشكل ديالهم النهائي. هي ديالي البنات اللي غادي ندير ان شاء الله. غادي نسد هاد الشرجم حيت برد. هنايا خديت ال dessert قطعته شوية شوية ودرت ليه شوية الحامض باش ما يكحلش ليا. درت هنايا التفاح ودرت الكيوي ودرت ال fraise، وهنايا البسكوي اللي عندكم نتومايا، ايوا صابلي ولا المهم اللي عندكم. هنايا الحليب درت لتر لا ديال الحليب، وهنايا غادي ندير هاد ال flan، غادي ندير جوج بيهم، وبطبيعة الحال جوج معالق ديال السكر. انا غادي ندير ال flan يطيب مع جوج معالق ديال السكر حتى يطيب ليا، وغادي هذا غادي نديرو على ال dessert ديالي بحال ما هكا كامل. صراحة التحلية كتجي واعرة واعرة بزاف، كتجي بنينه ما تشبعوش منها، زوينة في السحور وزوينه للفطور وزوينه حتى مورا رمضان، بقاو ديروها للوليدات الصغار. يلا على بركة الله دابا ندير الحليب، عفوا ندير ال flan ديالي يطيب. هانتوما درتو دائما مع التحريك. انا اختاريت ال flan ديال الكراميل كيعجبني، وانتم اي flan بغيتو، سوا ديال الشوكولا سوا ديال ال fraise سوا ديال ال vanille. كنكبوه بحال ما هكا ونخليوه واحد شوية يبرد لينا غير على سطح العمل، غير واحد شوية، ومن بعد ان شاء الله ندخلو التحلية ديالي، ندخل التحلية ديالي عفوا للثلاجه. مرحبا بكم، مرحبا بكم. الصا ليلة مباركة، الحمد لله. هذا يغفر ربي الذنوب، يغفر جميع المسلمين. حبابي هذا هو فطوري اليوم عرض الوالدية. المهم دارنا كيف ما قلت لكم سابقا، انتم الحريره ديالي هاد سميتو ومشات ليا التحلية صافي، راه سمحوا لي راه صافي مشى فيا الجد. ايوا هادو فطائر مسمنات ديال الفران، هادو ما شاركتهمش معكم بالكفته، وهادو حتى هما على شكل بليغات بالكفته حتى هما الفرماج، هادو غادي تشوفوهم في بداية الفيديو. هنايا درت بيتزات، درتهم كاملين، وحده درتها بالكفته والاخرين درتهم بالطون. ايوا المهم الحوت البسطيله تاع البنات مازال ما شاركتهم معكم، ولكن قلت لكم ان شاء الله مازال غادي ندير لكم فيديو خاص بالبسطيلات، الطريقة ديالي كيفاش درت لهم. ايوا هادشي اللي كاين. صحتك اختي، الله يعطيك الصحة، مرحبا بكم. ايوا البريري ديال اتاي وانا هاني اليوم ليلة القدر. ايوا اليوم ليلة مباركة، احسن ليلة في الليالي، الحمد لله والشكر لله. ايوا اش غادي نقول لكم احبابي العزاز، نتمنى ان شاء الله هذا la vidéo ان شاء الله يعجبكم. من بعد ان شاء الله ما غادي نفطروا، غادي نمشيو ان شاء الله نديروا التراويح، ومازال نبخركم حتى نتوما، نديروا شوية ديال التبخيره كيف ما العادة، الطقوس ديالنا المغربية راكم كتعرفوهم، شوية ديال التبخيره، شوية ديال السواك، شوية ديال الكحل. دابا ما درنا والو حيت صايمه. اي والله يتقبل منا. الله يتقبل منا ومنكم سائر الاعمال يا ربي، ويستجاب الدعاء لنا ويرحم موتنا وموتى المسلمين. الله يطول لكم في العمر، الله يخلينا والدينا ووالديكم واللي ماتوا ليه الله يرحمهم يا ربي. وليلة مباركة سعيده، الله يدخلها عليكم بالصحة وكثروا من والهنا، الاستغفار. وكثروا من الاستغفار والاذكار والله يجعل مغفرة الذنوب. يلا في امان الله احبابي، السلام عليكم. غنخلف هاد البريريد ديال اتاي، بسم الله.